السلام عليكم عائلتنا الزوينه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيناكم. فيديو جديد. نهار جديد. اول حاجة جديده. غتقولوا الاخوان شنو كاين اليوم؟ شنو كاين؟ اليوم واحد النهار زوين، فقنا ناعسين ما بينا ما علينا، تطاحت لي البنه ديال واحد الحاجة في لساني اختي، واختي والله يخلي لي زماني، الله يخليك ليا. الله يخلي لنا جميعا. الله يخليك ليا. الله يخليك ليا والله يخلينا وليداتنا والله يخلينا والدينا. هاد الوليد هذا طلبته البنات، قلت له سفيان تشهيت واحد الحاجة غادي تزيد معايا نتقداها، وما قالش لي لا وما زادش معايا في الهضره. بغيت البنات شنو؟ بغات الصفا الاخوان. السفه، السفه والسكر glacé، ونبقى ناكل ناكل ناكل. كاوكاو وداك الشيء. ونبقى ناكل اختي، تيخرج لي من ودني ونشبع، صافي هادشي اللي بغيت. اخوان كنشكر كاع الناس اللي كيتفرجوا في فيديوهاتنا. ف donc بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا في فيديوهاتنا، الله يجازيكم بخير. شفناكم وليتو كتبخلوا على ديك les likes وما كتابوناوش، ف طبعا الحال ضروري خصكم انكم ديروا like. وتابوناو وتبارطاجيو باش ان الفيديو يطلع وتحفزونا نديروا فيديوهات. فملي كنشوفوا اننا واحد الفيديو كنديروه، نتوما عارفين اننا ولاد الشعب شعبيين وكنلوحوا لكم فيديوهات اي حاجة، وكتشوفوا معنا السراء والضراء وما كديروش like، كيبقى فينا الحال. كنلقاو اللي كيتفرجوا اكثر من اللي كيديروا like. الله يجازيكم بخير. ما خاسرين والو. باركوا ديروا عليك like. like باش العائلة تكبر وعائلة فاطمة الصغيرة تكون من القدام شي حاجة اللي زوينه. اللي زوينه. وكنشكر كاع الامهات اللي كيخليو وليداتهم هذا الصغار غير يتفرجوا. ضربني يدي. امهات كيخليو وليداتهم الصغار انهم كيتفرجوا فينا. ودابا يلا معنا نشوفوا هاد الساك هادي اش باغي. يلا معنا الخوت نجيبو داكشي اللي خاصنا. اجي من هنا. وخاصنا بزاف ديال الحوايج الصراحه. ايوا اختي حنا دابا غاديين، فبقاو اختي مع الفيديو. علاش غيبقاو مع الفيديو؟ آه. بقاو معنا. يبقاو معنا. وهكا خويا شد راه ضرتني يدي ما انا مصوره. خصك ضروري تولفي على هاد الشيء آية. خصك تولفي. دابا اليوم الفيديو خصك تكون انت شاده ماشي انا. شري لنا عصا السيلفي سفيان. عصا السيلفي غيطيروا لك التليفون باش اش هادي. عرفتوا البنات ما عرفتش علاش فاش كنشد التليفون كضرني يديا. انا دابا والله الا حيدت يدي باش نريحها عاد نعاود نشدوها، ما قدرتش. حتى الصباح ما يطرى ليا حتى شي حاجه. انت راك مولف. مولف. واش اذا انت خصك تولفي. هنا كيضرني هنا. اذا انت خصك حتى تولي تولفي. اخوان غنبقاو تابعين هاد السيدة هادي، غنخرجوا في شي حيط وداك الحيط ما كيخرجش، هذا هو المشكل. ما هزيتيش la carte؟ من la carte؟ لا هاو. وراقيك عندك؟ عندي الوراق، ما تخميش. يلا خوتي يلا. بقاو مع الفيديو. وما تزابيوش. اول حاجة ايه شنو اول هي؟ حاجة البنات هو السكر glacé. سكر glacé. لقيناه. سكر glacé. سكر خص glacé. كيخص هذا بعدا باش يدار في الصفة. في السفه. في الصفه. إيه. دابا غتبحثي دابا على خاصنا نقلبوا دابا على السفه. الصفه. المهم السكر حنا لقينا. يلا زيدوا معنا. ها سفيان شنو ثاني حاجة خديتي؟ وها هي السفه لقيناها. لقيتي السفه؟ على سلامتنا. ها هي. ها هي السفه البنات، ها هي عرفتي السفه. سميتها؟ مخبله. سميتها كاينه. اش سميتها؟ كاينه. كاينه. حنا نشوفوا واش كاينه ولا ما كايناش. لا لا هادي دابا لقينا السكر glacé. ولقينا السفه. لقينا السفه. ها هو شنو باقي السكر خاص؟ glacé. ها وها هي السفة. السفه. وها دابا تكون فيها ثاني. انا تحياتنا للشيف موحى. يلا زيدوا معنا. وسفيان. بيضة. ناخذ ليليا. خذي ليليا. ليليا الجميله، اجي ليليا. نشوف هاد ليليا هاديك زينه. الرائعه، هذه اللي كناخذ ديما. ليليا. رائعه. دابا هادي مزيان الصفه. لا زوين. يلا حطيها. كتحتاج لا كان عقلي كينفعني راه كيحتاجوها. يلا كيديروا حطيها. بها شي لعيبه. زيت لوسيور. زيت لوسيور. تو خديتي؟ اه. دابا شنو باقي خاص هنا؟ كاوكاو. كاوكاو. اه. احنا نشوفوا معاهم. نشوفوا واش كاين كاوكاو. يلا ودابا الاخوان حنا راه جمعنا داك الشيء، هانتوما كتشوفوا التقضيه بين رجليا، وايه دابا مشات تجيب كاوكاو لان ما لقيناش في بيم، ومشات تجيبو من عند الحانوت وغتجيبو وغتشوفوا كل شيء على عينيكم. وبقاو مع الفيديو وما تزابيوش. لا ايه. هو ما يحسبش السفه غاليه. قولي والله. ويلي. شحال دايرة السفه؟ ويلي البنات تقامت عليا ب 120 درهم. السفه. ما فيها لا دجاج ما فيها لا ويلي البساله. دابا قولي لي تقديتي كل شيء هنايا؟ تقديت كل شيء اشنو هنايا. جبتي دابا من الحانوت؟ جبت غير كاوكاو حيت ما لقيتوش في كازيون. هاكا. جبت كاوكاو البنات وصافي، وخديت للنور واحد المادلينه. هاكا. دابا انت فرحانة انك بغيتي ديري؟ غندير السفه. ها؟ انا غناكل السفه اليوم. غتاكلي السفه؟ واخا خاصني قبل من السفه الدجاج المحمر، ولكن الدجاج المحمر كليته البارح، اليوم ناكل السفه. اليوم تاكلي السفه. هزالك السفه ايه. انا كتعجبني السفه، وتا سفيان كتعجبو السفه. هاك. انا سفيان اللي بلاني بالسفه. اسمح عليك اودي سفيان. بليتك انا بالسفه؟ انت اللي بليتيني، ما كنتش كناكل، عمرني في حياتي ما كليتها. قولي والله ما عمرك ما كليتيها. عمرني ما كليتها. وما كتعجبنيش، كتجيني مدقسه. انا السفه دابا غتصايبها عمتي ياك؟ صايبه عمتك صافي. انايا اللي عليا انا درتو. لا كنتي جبتي بعدا. بعدا. انا جبت ليها تقضيه من ليها. يوسف تا يتحاربوا ماشي شغلي. تحط لي طبسيله. ها هي الفياطه البنات اللي كتعجبني، ان شاء الله نشري شي طويني بيله نبقى نخرج نكلاكسوني عليكم طيط. انت ما قادكش طوموبيلتك. لا لا، الفياط احسن من طوموبيلتي. ويلي. والله. الفياط احسن من طوموبيلتك. الفياط احسن من طوموبيلتي. يلا شنو نقول؟ الفياط احسن من كليوكا. اييه. يلا دابا شنو نقولوا لهم؟ نبقاو اختي مع الفيديو. سلام وما تضبيوش. ايوا شكون شكر العروس؟ امها وصاحبتها وديك البرقاقه ديال جارتها. ها انتم كيدير زعما راه انا اللي هازه. اجي نقول لك ايش. انت معاك مع عشرة، انت خطيرة. خطيرة، حنا هازين عليك هادشي وانت تصوري. دابا اجي نقول لك دابا شنو كاين، زعما قبيلة كنتي باغي تبيني راني حادقه ولا راني قد المسؤولية ولا شنو باغي تبين؟ فرشتي راسك براسك الصقع. المهم فرشتي راسك براسك. خانز ديما كيهز ليا البنات، ما كيخلينيش نهز هادشي، خصوصا الدروج، كاينين الدروج بزاف وراه ما كرهش يهزني انا وديك الخنشه. وي تركبني تطلعني. هزينا وديك الخنشه سفيان عيشك. يلا خوتي بقاو مع الفيديو على ما نطلعوا للدار وانتم معنا وما تزربيوش. ايوا شكون شكر العروس؟ امها وصاحبتها وديك البرقاقه ديال جارتها. ها انتم كيدير زعما راه انا اللي هازه. اجي نقول لك ايش. انت معاك مع عشرة، انت خطيرة. خطيرة، حنا هازين عليك هادشي وانت تصوري. دابا اجي نقول لك دابا شنو كاين، زعما قبيلة كنتي باغي تبيني راني حادقه ولا راني قد المسؤولية ولا شنو باغي تبين؟ فرشتي راسك براسك الصقع. المهم فرشتي راسك براسك. خانز ديما كيهز ليا البنات، ما كيخلينيش نهز هادشي، خصوصا الدروج، كاينين الدروج بزاف وراه ما كرهش يهزني انا وديك الخنشه. وي تركبني تطلعني. هزينا وديك الخنشه سفيان عيشك. يلا خوتي بقاو مع الفيديو على ما نطلعوا للدار وانتم معنا وما تزربيوش. ايوا شنو دابا جينا للكوزينه نبرزطو خالتي رشيده. اول خطوة شنو غدير؟ انتم البنات راه اول حاجة دارت هنايا السفه في القصريه، والقصريه عندي صغيرة البنات، عندي القصريه صغيرة، خصنا نشريو قصريه كبيرة سفيان. شتي وما لا هادي راه الله يجعل البركة. انت غادي كديري كسكسو كديري الرفيسه ما كندير حتى حاجة. ايوا اذا عادي ما كنطيبش انا كاع في القصري. المهم عادي يعني قلت لك دابا لا تعلمي دابا السفه. كانت باغا ديرهم بجوج ولكن هذه ما غاديش تقدنا في القصريه، فهمتي؟ حيت القصريه صغيرة. المهم دابا تعلمي ان عمتي كدير السفه، تعلمها ما تقول ديرها تقول شي ديرها مزمقله عاوتاني. لا ما تخممش. ايوا هاكا اليوم ندوز stage، اليوم غندوز stage البنات في السفه ونتعلموا السفه خطوة بخطوة، تنتعلم ليها شوية بشوية، حتى واحد ما كيتزاد معلم. يلا شنو اول حاجة نديرها رشيده؟ ندير شوية الزيت. بسم الله. بلوله. يلا ديري هكا شوية ولا بزاف؟ بسم الله. بارك بارك صافي صافي. ونخلطوها. غتخلطي زيدي هذيك ديري هادي ديري عليها. حلي الميكا. محلولة هادي. حليها راه هي دايرة مجموعة، شتي مخبله. هاتي خليها هادي مزيان صافي. صافي. يلا دابا ديريها. البركة. ديري بيدك هكا واش سير. بركة رشيده. شفتوا يا ايه صافي بركة. كما كيدك شنو كيديروا يدك كديري الحال هذا. واش دابا البنات شنو غديري رشيده؟ نحركوها باش تعلمي. بلاتي بلاتي خلطي مزيان. درنا فيها بسم الله. خلطي مزيان داك الزيت صغيرة بصح. دابا الزيت خاصو يدخل فيها كاملة ياك رشيده؟ خلطيها مع الزيت مزيان. سير. يلا ديريها بعدا. خلطيها مزيان. تتخلطيها مزيان. ايوا البنات، انا ما عرفتش نحرك هادشي اختي، يديا ما عرفت مالي يدي. اش خلى سفيان يدك براجلين. ها انتم دابا اش كديري خالتي رشيده؟ دابا اول مرة درنا الزيت فيها. تفوريها ياك، عاد تبقاي ديري عليها الماء حتى طيب شي اربعة مرات ولا خمسه، عاد طيب صافي ديري ليها كاوكاو وسكر glacé والقرفه وتحطيها هي السفه، سفه بحال هكا. لا، كان سمعت كيديروا فيها الزبده، لا ما كيديروش فيها الزبده؟ ديري شوية كيديروا الزبدة، ضروري ياك؟ الزبده. دابا هي الصفا، دابا هي الصفا كتعطي الخاطر، واش فهمتي؟ الصفا عندك الخاطر غير شوية بشويه، بنادم هكا. دابا هي البصيرة صغيرة دابا ولكن ديريها في الكسكاس. ولكن بشوية داكشي كدا. دابا انا واحد المرة صايبتها ولكن جاتني معجنه، ما عرفتش علاش جاتني ها انت دابا معجنه. غتشوفي عمتي كيفاش كدير لها، بقاي ديري بحالها. ديري في الكسكاس اول مرة فورات الزيت. غير بالزيت. هذه. ثانية غنديرو ليها الماء. مفور بالزيت. ثانية غنديرو ليها الثانية الماء من البرمة ياكي؟ من البرمة ولا من غديري شوية في المقرش ديال فيه. انا كنهز من البرمة انا وكندير كندير لها الماء فيها. بارد. يا الماء ها بارد، الماء بارد صافي تطيب. ها انتم البنات، ها هي دارتها دابا هنايا. صافي. سفيان اجي تتعلم. نتعلم. خصك تتعلم. راه شكون اللي مصور هنا، الشيف موحى ولا الشيف مريم؟ هذاك راه الشاف، انت قلتها، الشاف موحى. وانت الشيف سفيان. قرا على داك الشيء وانه هوايته داك الشيء، اما انا لما قريت على هذا الشيء وما الشيف سفيان جات معاه البنات سميه ولا ما جاتش معاه؟ دابا حكموا بالحق، الشيف سفيان. دابا كتمري معايا ياك؟ شي ملي شي حاجة ما تشوفيهاش، ما نقول دير الصفا وما ديرهاش، عاد غنهضر. لا نديرها ويلي. غديرها بزنقله. لا، ما نديرهاش بزنقلة. مزيان عند عمتي، وهو الفيديو غيبقى. غيبقى فيما نبغي نقاد نرجع على الفيديو. اي حاجه، اي خطوة دارتها عمتي صورها انت وردي البال منها. صافي. يلا قول على الفيديو. وما تزابيوش. ايوا، ودابا البنات من بعد ما طلعت الصورة الاولى طلع بصح دارتها خالتي رشيده في هذا البانيو هذا وزادت عليها الماء بارد. ها انتم كتشوفوا الاخوان. الماء بارد. راه كتعلمي دابا من عمتي. كنتعلم من الصفة. ها. خويا ندوز الطاس، ضروري شي مرة تطرشق لك عليها ولا ترشق لنا على الصفة ونكونوا كنعرفوا نقادو. زي قلتيها دابا. دابا صافي غادي تزيد الماء ومن بعد رشيده تديري لها طيب غندير من الصوص، تعاودي ثاني ديري الماء طيب خبرة أربعة مرات ما طابت تعاودي الخامسة. أربعة مرات ولا ما طابتش تعاودي الخامسة. ما طابتش تعاودي الخامسة. انت فهمتي. دابا أربعة مرات نبقاو نزيدو الماء بحال هكا. نزيدو الماء نحطوها تفور، نزيدو الماء نحطوها. صح، انت أربعة مرات تحط ديري الماء. والخامسة ندير عليها شوية الزبدة صافي نحركها مزيان باش نذوقها بيه صافي والحرقة كاوكاو عندك كاوكاو. يلا سيري طيبي. يلا انت سيري طيبي ايا. انا غنمشي بحال كاوكاو البنات. يلا سيري طحني كاوكاو. دابا البنات ها انتم، ها هي الصورة الثالثة. الصورة الثالثة. الصورة الثالثة غير بالماء ياك؟ دابا غادي نحطوها الصور وغادي نحيدوها. فاش غادي نحيدوها غادي تشوف خالتي رشيدة قالت لي واش غادي ندير ليها الزبدة والسكر glacé ونردها الفور ولا نزيد لها عاوتاني الماء، عاد اللي موراها عاد ندير السكر glacé والزبدة. عرفتي شنو درتي دابا؟ انا كنت كنطحن بعدا وما بغيتش يتطحن ليا. ودرتو بال hachoir وتعجن وما بغيتش يتطحن وعصبني. واش دعو عمي عبد الصادق؟ وعبد الصادق ها هو. او اختي عرفتي الدار. ها هو عبد الصادق، وعبد الصادق. اشنو انت في المهم الاعمال الصعبة. ها؟ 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 ممكن دابا شي قرينا به الكاس باش نديرو الابحاث باش تطحن بسهوله. هاكا. دابا دابا عبد الصادق عبد الصادق والله لا كريت السفه. الاعمال الصعبة. المهم عرفتي تلاقيني محدوره على الفيديو كنطحن فيها وقلت اش كدير؟ قلت لها عاد تغطي راه تعجبت، قال لي مغضوب ونوريك. والله الا كاين. هاي طحنات دابا نديروها في الجبانيه ديال الحياة ديال رمضان. هاكا. دابا هذه ديال الحياة ديالها. ديالها. قلتي دابا عبد الصادق. ها هي تبقى مزيانه. هاكا. احسن جدا. الله يعطيك الصحة عبد الصادق. احسن هي، احسن هي بحالها. ها انتم شوفوا الشكل. هذه بسهولة. بحال طحنتيها بالضوء. هاكا. برافو على عمي عبد الصادق، برافو. اعمال صعبة، برافو، صح على راسك عبد الصادق، صح على راسك، برافو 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 عبد الصادق. 1000 like. متابعة 1000 like، 1000 like. معلم عبد الصادق. يلا ديروا لعمي عبد الصادق like. ديروا لعمي عبد الصادق like. Abonnez هانتوما. سيروا. OK. الصادق والله يبلغ باش نبداو. يلا اش بغيتو، يلا اش تقولوا، يلا. بغينا نطيبوها، غنديرو مع نضيفوها بالحليب. ها. نضيفوها بالحليب. الضيفه مع الحليب. نضيفوها بالحليب. انا السفه دابا السفه كيديروا فيها الحليب. ممكن. ها. ممكن يديروا فيها الحليب، كيديروا فيها الحليب. كيديروا فيها الحليب. وحتى كيديروا فيها الحليب. كيديروا فيها الحليب. آه. ولا حتى الحر. لا. سمعك عبد القدوة كل شي حاجة باش تدير ليها صديقي ولا لا لا غدير فيها الحليب آية. ندير فيها الحليب، انا قال لي عندي عبد نديرو فيها الحليب، انا عبد كيعرف نديرو فيها الحليب. ها. حليب مزيان. حليب مزيان. أصدقاء هذاك ديري فيها الحليب، حليب هادي فيها صغار. اويلي. انت غدير فيها حليب؟ لا، عبد كيتريقل. ولا اش كدير فيها حليب؟ ولا باغي تريقل. تبغى تريقل؟ لا. ها واش بغيتي دير فيها؟ صافي بغيتي فيها اللبن، اللبن نجيب لك اللبن نديرو فيها صافي. لا لا لا، كيدير طيكو. سايكو. لا، بحال سخون. ها. بحال سخون. شحال سخون. هاك اذا بقى مع الفيديو. وما ما تصافيش. تصافيوش. شنو استاذ وبس. المهم. تراجل تطلق الطير، تطلق الراس، تطلق النفس، تطلق النفس اصاحبي، تطلق النفس مالك ومات. الحليب. هاتي ومات. والقرفة. ها استاذ ومات. ما تصافيوش. نقول لكم الاخوان سمحوا لينا حيت الصوت غيجيكم شوية ما هواش، لانني كدير لي زيات وكنسجل في الفيديو وما عارفش ان الصوت ما غيكونش مقال. دابا راه غيولي الصوت مقال. انا عاد تقولوا ما كنعيقش. راني راد البال مع الكاميرا. يلا بقاو مع الفيديو ما تزابوش نشوفوهم شنو غيديروا. ها انتم الفار ديال السفه. دابا البنات غادي نديرو هذه الفوره الاخرى، هذه الفوره الاخرى البنات غادي نديرو فيها زبيده. شحال ديال الزبدة رشيده؟ معلقه جوج. شوية شوية معاك. معلقه، انت شد لي العبار. ها هي معايا القصاره. معلقه ديال الزبدة. هذه شنو الفوره دابا؟ هذه الاخرى. الرابعة. الرابعة. الرابعة صافي. نزيد الخامسة ولا لا لا، طابت صافي. طابت. طابت. هاكا. الفوره الرابعة كيديروا فيها الزبدة والسكر glacé. الاخر عليك انت كيفاش كدير فيها؟ ماشي ماشي كتطلع. سكر glacé. لا البرد. باش ما تجيوش بغيتوها حلوة بزاف. سكر glacé تعال غنديرو سكر glacé نزوقو نحطو في البيصلات. هاكا. سخونة. سخونة باقا بالفار ديالها. كدير ايه؟ ايه. ريحتها زوينة حلوة. شو الريحة اللي تشمها حلوة؟ نزيدو شوية الزبدة. معلقه اخرى. جوج معالق. اذا لا كنتي درتي اي عينك جوج ميزانك. خنشات من هذيك كتزيدي. واه. ايه. فهمتي ال plan؟ جوج معالق ديال الزبدة والسكر glacé. دابا طابت صافي. دابا غتردها تفور. غنردها دابا تفور المرة الاخرى. غتزيد هذه الرابعة تفور. دابا، الرابعة صافي. دابا ديري الخامسة. لا الرابعة. هذه الرابعة. دابا ثلاثة صافي. هاكا. نديرو دابا الرابعة. زيدوا واحد شوية الزبدة. زيدوا. معلقه اخرى. صافي هذه صافي. اذا الاخوان غديو الزبدة كاملة تحطوها في لا لا ماشي كاملة صافي. صافي. هي صافي. قالت لها، قال لها غادي ديروا الزبدة كاملة لا صافي باش ما تجيش ميت. اش قلتي؟ قال لهم سفيان غادي ديروا الزبدة كاملة اخوتي، عاونوا لا بغيتو ديروا الزبدة. عرفتي قالت لك هاد المعلقة شوية، هاد المعلقة شوية، هاد المعلقة، اذا صافي الزبدة كاملة. دابا البنات الفوره الاخرى كيديروها بالسكر glacé والزبده. كتفور يعني بالزبده ديالها. الزبدة والسكر glacé. هاكا. عاد في الاخر كتحطيها في طبيصيل وديري فيها السكر glacé، القرفه، اللوز. ها. وداك الشيء. المهم دابا بقاو مع الفيديو وما تزابي.